أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني يا بني إسرائيل اذكروا إسرائيل اذكروا نعمتي التي نعمتي التي أنعمت أنعمت عليكم عليكم وأني وأني فضلتكم فضلتكم على العالمين على العالمين واتقوا واتقوا يوما لا تجزي نفس تجزي نفس عن نفس عن نفس شيئا ولا شيئا ولا يقبل منها يقبل منها عدل ولا عدل ولا تنفعها تنفعها
شفاعة ولا هم شفاعة ولا هم شفاعة ولا هم ينصرون ينصرون وإذ ابتلى وإذ ابتلى إبراهيم إبراهيم ربه ربه بكلمات بكلمات فأتمهن فأتمهن قال إني قال إني جاعلك جاعلك للناس للناس إماما إماما قال قال ومن ذريتي ومن ذريتي ومن ذريتي قال لا ينال قال لا ينال
عهد الظالمين. عهد الظالمين. عهد الظالمين.